خاوتنا، بالنسبة للناس اللي jamais دخلت لسوق الجملة ببوقرة، اروح نوري لكم مثلا البطاطا حتى لمن راهي واصله. تبعوا معايا. خاوتنا من ومن هذه complet، الله يبارك، راهي بطاطا ها. شوف، الله يبارك، ربي يقوي الخير. وتشوفوا هذه الصباح ها. الصباح خاوتنا، ماشي زعما عشية تجي عشية، بالك ال double تاعهم هذو كاع. شوفوا نصور لكم à peu près دوكا كي راهي شوية ناقصه السلعه، وشوفوا راهي واصله حتى للتحت. خاوتنا، شفتوا لتحت حتى للتحت، هذه complet الله يبارك بطاطا راهي واصله حتى للصف الثاني. وهاي ليك ثان خاوتنا، هاي من جهة مدخل تاع الاداره، تسمى الله يبارك خير كبير الله يبارك. شوفوا، شفتوا هنايا البارح كان كاع راسيني هذاك الكبير الله يبارك، وسلك جا على 1:30 الزوج تاع العشية وسلك الله يبارك ما شاء الله. ça dépend على قداش سلك، parce que هذا وين جيت. l'essentiel خاوتنا، هذه نظره عامة بالنسبة للناس اللي تبعنا وفي الولايات البعاد وما على بالهمش فكرة كيفاش يدور سوق الجملة ببوقرة. انا وريت لكم الله يبارك ما شاء الله. وهذه الفترة الصباحيه، الفترة المسائيه كنت تشوفوا الغاشي هذا والكوامل راح يولوا double. تبعوا معنا في الفيديو الثاني اللي مور هذا، راح نشرح لكم الاسعار.